دابا غادي نشد الطريق. ديروا لها شي فين غادي تكون الوجهة؟ حنا مازال ما عرفناش. دابا اليوم فقت وانا مقرر باش ندير فطور، وغادي يكون هذا الفطور الثالث ديالنا، ومازال ما حددتش الوجهة فين غادي نمشي نفطر. ايوا لا بغيتي الموتور ما ينساكش في الطريق، خاصك تهلا فيه وتعطيه حقه وطريقه في l'essence، وغادي يشد بيك الطريق فين ما بغيتي. ايوا لحد الساعة مازال ما عرفتش فين غادي نمشي. غادي نديرو هاد الفطور الثالث باذن الله. قررت انني نشد الطريق، عاد نفكر فين غادي نمشي، ونمشيو باذن الله نفطروا في ديك البلاصة اللي غادي تجيب هاد الطريق. ايوا شدينا الطريق داتنا لطريق امكالا. ما عرفتش، ولكن جات في بالي واحد البلاصة كنت مادي اللي باغي نمشي ندير فيها شي فطور، واليوم قررت انني نمشي نفطر تما. ايوا كتمشي غير فين كيمشيك الله. لقيتوني كنريقل في المسائل ديالي، راه وقع لنا واحد المشكل. المشكل هو هاد اللعيبة هادي مشات فيها خير، فيها خير، ما تعرفش خير. دابا غادي نشد الداخل. ايوا دابا ما كاين غير ال off-road. هاد البلاصة هادي كاملة عامرة رملة، والرمله ثقيلة شوية، راه حيت هاد البلاصة كيكونوا وديان، وانتم عارفين الرملة ديال الوديان راه من اصعب الرمالي. وثاني حاجة الموتور ديالنا ماشي ديال الصحراء ديال الرمالي، يعني الرملة اللي تكون قاصحة راه غادي شي رميله صغيرة طلع من فوقها ويزيد. اما الا كانت الرملة قاصحة راه صعيب باش يدوز الموتور. وكاين البرد يا صاحبي، تحرك البرد. دابا الساعة 5:31، وقفت هنا باش نشوف في البلاصة اللي غادي نمشي نحط فيها داكشي ديالي. هاد البلاصة صراحة لأول مرة نجي ليها، مشكل صراحة. لا نمشيو شي بلايصة ليها على حساب البرد ونوجدو داكشي ديالنا. ايوا دابا صافي ولينا عارفين السيناريو ديال الجو، وليت ديما كنقلب على شي هضبه ولا شي جبية صغيور باش نحط فيه داكشي المسائل ديالي، حيت راه عارف مني غادي يقرب المغرب غادي تحرك شي عجاجه والبرد عاوتاني. ايوا باش نتفاداو داكشي قررت ندير هنايا. شوف سبحان الله، هاد الشجرة هادي كيف خضرا يا صاحبي، واحد الغارة والهيمه ديالاش. كما كتشوفوا كاين واحد الشوك كبير هنا، شوف دابا الساعة 5:58. مني يلا جيت وقفت في هاد البلاصة كانت كاملة عامرة بداك الشوك ديال هاد أشجار الثمار. ايوا قبل ما نحطو المسائل ديالنا كي خاصنا نفرشو، عاد نحطو المسائل ديالنا. ايوا راه انا جاني الحال سخون، كي خاصني نحيد الجاكيطه نتهواو شوية، حيت واحد الهوا هنا تبارك الله زوين. ودابا كي خاصنا نزربو على العافية قبل ما تزرب علينا وتصدق ما شاعلاش، حيت راه الجو بدا يتحرك واحد شوية ديال البرود. داكشي علاش نزربو من دابا نشعلو العافية حتى لا جا البرد، العافية غادي تكون شعلناها قبل ما يجي البرد، نزربو عليه. جيب واحد المقله ندير فيها الكفتة سميتو. دابا راه الوقت بدا كيداهمني، راه حيت دابا 6:07 مبقى والو. الوقت بدا يداهم هاد الدراري. المسير ديالنا بالزربه. ودابا جا الوقت باش نشعلوا العافية، نزربوا عليها قبل ما تزرب علينا. شنو جايب معايا اليوم؟ جايب معايا واحد المقله بنديروا فيها الكفتة جوج بريكات والبيض. قبل داكشي غادي ندير واحد شوية ديال الزيت ونحكو مطيشه ونرميو شوية ديال الكفتة، من بعد نخلو واحد شوية وندير واحد شوية ديال الماء، عاد نرميو البيض. الدراري نبدا داكشي من دابا حيت الوقت بدا يمشي. نديرو المسيل خاصها تغسل، راتو كيسان تا هما. دابا الدراري انا جايب كلشي، خاطر شنو نسيت دابا؟ هذا ما مالح ماشي محلول، المحلول نسيتو، ما الشريب اللي مهم نسيتو. المهم غادي ندوزو العصير. قال لك سبحان الله اللي ما يساوي ما يتلف. غادي نبداو نريقلو داكشي دابا، الوقت بدا يمشي. جبنا معنا واحد المسيمنات خليو حميكه، هذه هي الكفتة ديالنا تمر. جبنا معنا واحد التميرات نحطهم في واحد الطبسيل صغير. ها هما التميرات هنايا، السمنت هو ديالنا. دابا جا وقت باش نبداو الطياب. ايوا الوقت كالسيف، الا ما قطعه قطعك. ايوا خاصنا نقطعو دابا جا الوقت باش قبل ما يقطعنا، نبداو نوجدو الطياب. خاصنا نغسلو المطيشه، راه الوقت بدا يبان. نبداو نريقلو المسائل قبل ما تطفالنا العافية ونمشي نكونشي في خطر، بدا يبان حيت الوقت راه بالزربه بدا كيدوز. ودابا راه مبقى والو، ضرب 6 وحنا مازال ما درنا حتى القايله ديالنا. جا الوقت باش نغسلو الموس. نغسلو حتى هادي حتى هي. الزيت بدا الدراري، الوقت بدا يمشي. جيب معايا شي بيصير، بصح ما جبتش معايا حتى شي. ايوا كي بدينا في الحكان ديال المطيشه، ما عرفت شنو طار على الكاميرا، ما خلاهاش تبقى تبين داكشي اللي كنا باغي نصورو. المهم بقيت كنحك في المطيشه، جوج معايا جوج ريوسه ديال المطيشه، حكيت الاول ودابا بقى ليا الثاني. ميكا. غنحكو حتى هو، وبطبيعة الحال غادي نجمعو دوك الازبال، ما غاديش نخليهم تما. خصني نزرب على هادشي حيت الوقت بدا يمشي. صافي دابا داكشي غادي بدقة دقه بسلاسه. دابا جا وقت الكفتة، غادي نبداو نديرو لها واحد الكويرات ونحطوهم من فوق داك الزيت اللي درنا وماطيشه اللي حكينا قبيل. غنحطو من فوقهم الكفتة دابايا، نخلو داكشي يطيب واحد شوي. فيها القوام، فيها كلشي داير. خصنا العاشق باش نحركو داكشي حيت راه بغا يتحرك. نحركو الكفتة. دابا خاصنا نقلبو الكفتة باش ما تحرقش لينا، نقلبوها على الجهة الثانية اللي ما طابتش، نخلو داكشي يطيب بسلاسة. واحد شوية ديال الماء. شوف شنو طالع ليا من رجلي. الشوك يا صاحبي، والله شحال ديال الشوك. كان خاصني نطبق. نجيب شوية ديال الحطب. تحرك الحشاش شوية. ودابا جا وقت ديال البيض. الملح. ما عرفتش علاش، ولكن حسيت براسي بحال دوزت يومين وانا في هاد البلاصة. ارتاحيت لواحد الدرجة ما كتصورش، وصافي بقيت غادي وكنطيب بشوي بشوي وما بقيتش مديها كاع حتى في الوقت. البرد شتو غادي وكيتزاد، كلما بدا يظلم الحال شوي البرد كيتزاد. دابا خاصني نزرب على هاد المقايله وندوزو لل stage الثاني اللي هو اتاي، اللي باقي ما درنا فيه حتى حاجة لحد الساعة. تحرك البرد كما كتشوفوا راه 6:32. دوك الكرات الكبار درتهم كبار انايا، حاولت قسمتهم دابايا باش نشوفهم من الداخل واش طايبين ولا لا. الساعة لقيتهم شوية طايبين، داكشي علاش نخلي عاوتاني مازال يطيب هادشي هذا. جاني قبيلة واحد الكلب بقى ينبح عليا هنا. شي طاب اللهم بارك. طيبنا داك الشيء دابا 6:34. ايوا دابا المقيله طابت، ندوزو لل stage الثاني اللي هو اتاي. خاصنا توا نبداو فيه من دابا قبل ما يداهمنا الوقت، حيت راه الوقت بدا كيمشي بالزربه، وانا راك تساهي واحد شوية مع هذيك المقيله. ودابا صافي قررت انني نزرب على اتاي قبل ما يزرب علينا تا هو. جبنا نيشان على الكيس. ويلي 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 رميت انا السكر ولا كذا خافية. قرع اخوات. مزيان فين نحطو البراد وما يتقلب ما حتى حاجة، طيب على خاطرو. مزيان. ايوا دابا البراد ديالنا راه كيطيب، داكشي غادي بسلاسة. دابا خاصني واحد شوية ديال الحطب باش العافية تبقى طالعه شوية الفوق، وباش داكشي بالزربه يطيب، حيت راه الوقت بدا يمشي. ايوا كي خاصنا نزربو على الوقت قبل ما يزرب علينا ويظلم الحال ونصدقوا الاتاي الفطور. بديت بشوي بشوي كنرمي في الحطب. باش تزند العافية مزيان. كما كتشوفوا راه الساعة دابا 6:42، الوقت كتجري. صافي مشى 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 صافي، حتى ما كتبش لي انه يطيب. كنت عارفه سبحان الله غادي يبدل بهادشي. فيها خير خير، لعلها خير. حتى يتقلب لينا لكن فيها خير. دابا الساعة 6:44. ايوا كما شفتوا اتاي يزرب علينا قبل ما نزربوا عليه تقلب، حيت تقريبا انا درت واحد ال défaut، هو انني بديت كنخشي واحد الحطب اللي كان فيه مشنتف شوية، قلب البراد، واصلا كنا دايرين ديك الوقفة في شكال. هاد البلاصة سبحان الله فيها السقيل، وحتى الجو ديالها كتبان بحال الادغال ديال جنوب افريقيا. سبحان الله الجو بالزربه بدا يتبدل، والبرد غادي وكيتزاد كل ما ظلم الحال. خاصني دابا لبس جاكيطه قبل ما يضربني البرد. ايوا الاذان باش يأذن بقات لي 9 دقائق ويودن، وباش غادي نعرفو انايا دخلت واحد التطبيق ديال الاذان، كي قرب الاذان كيأذن في التليفون. انا دابا كنتسنى الاذان وداز واحد 2 طيور من حدايا بالزربه، تقريبا صقر. كاينه واحد الفصيله من الصقور كتعيش غير في الصحراء، وتقريبا راه كاينه هاد الفصيله في سماره. الا عقلتو في واحد الفيديو كنا لقينا واحد الصقر ميت داخل في ديك اللعيبة ديال ال kilométrage، كنا هزيناه وديناه دفناه. المهم صحة فطوركم الدراري، وبالعصير حيت فيا العطش، موت ديال العطش. بسم الله. كان وقع واحد المشكل في التليفون ولا ما عرفتش، التطبيق ما خدمش وما اذنش، ومن غير هادشي سمعت واحد الضربة ديال القنبوله هي اللي خلاتني نزعم ونفطر. دابا ما جاش معايا الخبز، ندوز غير بهذا. بسم الله. جيت لك في تاع تبارك. تحت فطوركم الدراري. وبنينه تبارك الله، بنينه بنينه، خصوصا ملي كطيب على الفاخر ولا العود كطلع الماكلة زينة تبارك الله. شحال خليت فيها؟ خليت فيها شوية. تبارك الله. دابا الا كملتها ما غاديش ندوز، ما نساليش هادي وما غاديش نسالي الحريره. داكشي باش نخلي هذا الدار نكمل عليه. نديرو واحد القضية ناضيه ومسكينه، نديرو خفيفة حتى حاجة ما تضيع. او هذا هنا دابا وقت الحريره. واحد الحوايج خلاط فينا هي الكر ديالنا مازال. بسم الله. ضرب ليا الحريره الحمراء فيها الكياس. ولا سمعت شي صوت. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. الحمد لله. والله تعمرت الكريسه الحمد لله. الحمد لله راه شربنا الحريره كاين المسائل عصير خالينا. ايوا الحال ظلم، كيخصني نجمع المسائل ديالي قبل ما يزيد يظلم اكثر وما يبقى يبان لي والو. شدوا الطريق. ما كاملة حتى 5 دقائق بالزربه بدا يظلم الحال ديال بصح. شوف بقى كيبان لي والو، لدرجة انه داكشي اللي قدامي مبقاش كيبان. الظلمة. واحد الكلب كاين هنايا غير كيشوفني كنتحرك كيبدا ينبح.